بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. معايا يا شباب؟ بسم الله. يعني احنا لسه فاميليار شوية في استخدام الزوم. انتوا معايا؟ الصوت كويس؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سامعيني يا شباب؟ الصوت واضح؟ لو سامعين حد كده يبعت لي أي حاجة. تمام يا دكتور. تمام كده؟ أوكي. طيب. النهارده إن شاء الله تبقى محاضرتنا على الفاسكولايتس. السكرين باينة؟ باينة يا دكتور. باوربوينت باين. اوكي. انا هسيب الشير الصوتي قائم يعني، بس يعني عايزين نخلي جزء للاسئله وفي الاخر كده او في النص، علشان للاسف الزوم ميتنج بيبقى 40 دقيقه فقط يعني. فانا هبتدي ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجه بسم الله كده يا جماعه، السكرين واضحه بس. اوكي. احنا دلوقتي هنتكلم على الفاسكولايتس. انا علشان افهم فاسكولايتس انا بحط كأن في بيشنت قدامي. سبوز البيشنت ده داخل العياده، هتعامل معاه ازاي؟ فاحنا محتاجين نفهم فريمينج، نعمل فريمينج للموضوع كويس، لان طبعا الفاسكولايتس ده كتاب او يعني على الاقل شابتر كبير. ف واحده واحده كده انا حاولت اقسم الموضوع بشكل بسيط بحيث ان هو يوصل لحضراتكم على طول ان شاء الله. فاحنا الليكتشر سكيم بس كده واضح؟ طمنوني الاول قبل ما ابتدي. السكرين كده واضحه؟ كويس جدا. طب دقيقه واحده، لان انا برضو خلينا نقلل النوافذ شويه، وانا هخلي نافذه طب انتوا شايفيني؟ الكاميرا باينه؟ يا دكتور، شايفين حضرتك وشايفين السكرين الاثنين. اوكي زي الفل. طيب، اول حاجه احنا هنتكلم على الفاسكولايتس اوفر فيو، وبعدين هنتكلم على الفاسكولايتس كلاسيفيكيشن، وبعدين الفاسكولايتس ان ديبث لو الوقت لحقنا. اول حاجه في الاوفر فيو، يعني ايه فاسكولايتس؟ دي نمره واحد. نمره اتنين انواع البلاد فيزلز. نمره ثلاثه الفريمنج بقى، اللي هي النقطه المهمه جدا، فاسكولايتس ات جلانس. وبناء عليه احنا لك ان تتخيل هذه الصوره، ان المرض ده هو inflammatory disorder بيستهدف البلاد فيزل ايا كان حجمه وايا كان مكانه. فبص كده على السكرين دي واسرح بخيالك، ده مفيش حته في الجسم الا ما ممكن تصاب. احنا كدكاتره جلديه لو مايندد كويس بالفاسكولايتس، انا اعتقد هيبقى لنا صوت كبير قوي، لان انت هتلقط الحالات بدري جدا، هتقدر تتعامل معاها بشكل جيد جدا، وكمان حتى لو محتاج مساعدة زمايلنا في أمراض الدم أو في البطنة، أنت بتقدم لهم الحالة على طبق من ده. طيب، أحجام البلاد فيزلز أنا عندي في السمول كاليبر زي الارتريولز والكابيلاريز والبوست كابيلاري فينيولز، وفي الميديوم سايزد زي السمول ارتريز والسمول فينز، وفي اللارج فيزلز.
احنا لازم نبقى فاهمين كده، هنبتدي من البيزك بقى سنه سنه. طيب ليه الكلام ده؟ الكلام ده مهم على اساس حضرتك ان مش كل حاجه هتبقى ليها نفس الكلينيكال بيكتشر. دي اول واحده، لان انا هحتاج ان انا اعمل ادميشن للاول. مش عارف هو ليه انا لازم اوافق على دخول كل الناس يعني. طيب معايا كده يا جماعه الصوره واضحه، السكرين واضح؟ معلش انا مش فاميليال قوي مع الزوم كله فاحنا. تمام يا دكتور. اوكي طب كويس، بتطمنيني والله. هو مين اللي صوته طالع ده؟ انا يا دكتور ولاء. يعني انت الوحيده اللي صوتك طالع، والله ده كويس جدا. مع حضرتك يا دكتور. تسلمي يا ولد. طيب تسلم يا دكتور. بس المشكله ان انا لازم ادمت الناس او اقبلهم مانيوالي. انا مش عارف، المفروض ان انا اجتهدت ان ده يبقى كله اوتوماتيك، مش مشكله. طيب انا هخلي السكرين صغيره كده، معلش كده واضحه لكم بشكل جيد ولا لازم؟ كويسة. طيب حلو قوي. تمام. يبقى احنا لازم نعرف حجم البلاد فيزل اللي هو احنا عندنا الثلاث احجام دول، السمول، الميديوم سايز، دي اللارج، ان كل واحد لما هينضرب لا قدر الله فبالتالي هيبقى له مورفولوجي او كلينيكال بيكتشر مختلفه. لازم اكون على وعي بيها. طيب نبتدي واحده واحده كده. الكاليبر اوف ذا افكتد فيزل لو سمول هنشوف ايه كلينيكالي في العيان. يعني افترضنا ان الفاسكولايتس كمرض بدا يهاجم السمول كاليبرد بلاد فيزلز، هبتدي اشوف البالبابل بيربرا، دي الهول مارك بتاع المرض ده. يعني ايه بقى بالبابل بيربرا؟ بيربرا هو فيكسد ريد ديسكالريشن في السكين due to subcutaneous hemorrhage. ده بالعربي الفصيحه، يعني انا عندي نقطه حمراء في الجلد بسبب ان تحتها بلاد، وبناء عليه لما بتحط صبعك على الليجن مش هيفيد اندر بريشر، ده فيكسد، ده لون ثابت. لو جينا نمشي ايدينا وحسينا ان البيربرا دي a little bit inflamed، فيها inflammation، فهتبقى palpable يعني مرتفعه او عاليه. طيب ده بالنسبه للسمول. ممكن تشوف ممكن تشوف باستيولز، ممكن تشوف تاركيتويد بابيولز، كل ده ككلينيكال يعني، بس اهم حاجه هو البالبابل بيربرا. طيب الميديوم سايز ده انا لو بدا البلاد فيزل يبقى ميديوم سايز ويصاب بهذه العمليه، هيبدا الكلينيكال يختلف شويه، فهبدا اشوف الليفيدو ريتيكولاريس او الليفيدو راسيموزا، او ممكن نشوف ريتيفورم بيربريك ايرابشن، يعني بدا ياخد كونفيجوريشن اقوى، اب تو انه ممكن يحصل ألسر. خلاص هيحصل ألسر في اللور ليمز، ممكن الاقي سبكيوتينس نوديولز، ممكن الاقي نيكروزس، فده هيبقى الميديوم سايز. طيب نرجع تاني مرجوعنا، احنا قلنا هنتخيل ان في مريض بقى، وده اهم ايتم في المحاضره النهارده، فاسكولايتس ات ا جلانس، مريض بيخبط الباب، يا دكتور نوح انا داخل لك العياده اهو، انا همشي معاه ازاي؟ هاخد بس بوز علشان احاول اعمل ادمت للناس دي. اهلا بيهم كلهم. ما اعرفش ليه لازم اعمل ادمت مانيوال، يعني انا المفروض عنده ممكن اي حد يدخل. اهلا بكل الناس، اهلا بكل الناس. ركزوا بقى معايا في الحبه دول، الله يخليكم. انتوا معايا الاول؟ الصوت كويس، الكاميرا كويسه، الباوربوينت كويس، في اي مشكله؟ كويس. تمام. كله واضح. كله تمام. طيب زي الفاسكولات بتاعت جلانس دي مهمه جدا. العيان خبط الباب، دكتور نوح انا داخل عندي مشكله. طيب انا لازم اخد هيستوري كويس. طب يا ترى ليه؟ خلي بالك العيان هيجي يقول لي ايه؟ هيقول لي انا عندي sudden painful lesions in my legs. sudden painful lesions in my legs. دي الهول مارك. هل ممكن تتخيل حاله فاسكولايتس بدون بين؟ صعب قوي دي، صعب قوي. معظم الفاسكولايتس بانواعها لازم تبقى بينفول في اللور ليمز. طيب في كلوز مهمه جدا لازم انا الاغي العيان، لازم أنا اطلع منه بالهيستوريكال بوينتس دي. طيب هساله على ايه؟ ايه يعني؟ انا عايز اسال على الجنرال سيمبتومز، فاساله على الويت لوس، طب انت خسيت الفتره اللي فاتت؟ طب انت الحاله الصحيه العامه ايه اللي هو الفاتيجنس؟
طب انت المفاصل بتوجعك ولا ما بتوجعكش؟ طب في وجع في مناخيرك؟ طب في وجع في ودانك؟ طب انت صدرك التنفس عامل ايه؟ طيب بتاخد نفسك كويس ولا في عندك كرشة نفس؟ اخبار بطنك فيها الم ولا ما فيهاش؟ العاده اللي هي البراز او الستول، في دايريه، في كونستيبيشن، الكلام ده كله مهم. وانت كدورك كدكتور جلديه تعمل سكريننج على ده برضه. ما تقولش لا انا بتاع جلد وهحول بتاع البطن وخلاص. ما انت احنا اتفقنا عايزين نعمل اوت فريمنج للموضوع ده. فحطه في بالك، العيان الفاسكولايتس هيخبط عليك الباب كده ويقول لك يا دكتور انا عندي الم وطفح جلدي مؤلم في رجلي. بس خلاص ده الهيستوري. طب هتسال على ايه؟ هتسال على اللي انا كاتبه لك ده. كل دي كلوز بتقول هل في سيستميك افكشن ولا ما فيش. الدراجز مهم جدا. لا يمكن مناجزه حاله فاسكولايتس من غير ما اسال على الدراجز. ده كم من الحاجات اللي هي دراج انديوزد رهيبه جدا. بس خلي بالك الناس مايندد كتير ان الدراجز ده لازم يبقى ريسنت دراج، يعني لازم دواء انا واخده من يومين او من 3. لا، احنا عندنا في ادويه تاثيرها بيبان بعد شهور. وعلى فكره يجي العيان يقول لك انا الدواء ده باخده طول عمري، عادي جدا، ممكن برضه يبقى هو سبب المشكله. يعني مش لازم دواء جديد، دي نمره واحد، ممكن يكون دواء قديم او هو واخده من زمان. ومش لازم يبقى ريسنت، مش لازم يبقى واخده قريب. معايا لحد كده شباب؟ طمنوني قبل ما افتح بقى. تمام يا دكتور. طيب الكلينيك، احنا قلنا انه لازم يبقى فيه painful palpable berbera. هتحط ايدك الكريمه كده على البربرا وتحسها بالراحه. لو لقيت في elevation تحت ايدك، حاسس انه في some sort of infiltration في السكن ده، يبقى ده what is meant by palpable berbera. طيب الليفيدو ريتيكولاريس قلنا امتى هنشوفه؟ لما يبقى السايز بتاع البلاد فيزل المضروب اكبر شويتين. ده انا هنا بتكلم على مش سمول كاليبر بلاد فيزل، لا ده انا بتكلم على ميديوم سايز بلاد فيزلز. طيب ممكن اشوف هاموريج، ممكن اشوف نيكروزس، ممكن اشوف السريشن. فمش كل الحالات هتيجي سيمبل قوي كده خفيفه بالبابل بيربرا وخلاص، ومش كل الحالات هتيجي عنيفه. انت ممكن تلاقي اللي هو بنسميه البوليمورفيك ليجنز، تشوف ده وده وده وده. ودايما الكلمه دي انا متعلمها من استاذنا الدكتور عمرو زكي، كان يقول ايه؟ الله يصبحه بالخير. يقول لك لما تلاقي الليجنز زحمه قوي حاول تبعد بعينك عن الزحمه علشان تلقط البرايمري ليجن. يعني انا لو لقيت العيان جاي لي في حاله متاخره شويه وعنده نيكروزس وعنده اوزنج وعنده البلاوي دي، انت حتى هتبقى تايه كده. حاول تبعد عن الزحمه وتطلع بنظرك لفوق او لتحت او لاترال او ميديال علشان تشوف البالبابل بيربرا بعينيك. سبب الليفيدو ريتيكولاريز، والصوره دي موجوده في بولونيا وشهيره، هو طريقه توزيع البلد في سطح الجلد. ان احنا عندنا الكونينج شيب ده، اللي هو بلاقي الارتريول جاي في النص وفارد على هيئه كون، والبريفري ده او الزون البريفري دي هي الفينوس زون. فاللي بيحصل في الفاسكولايتس ان الارتريول هو اللي بيتسد، وبناء عليه الرم اللي حوالين الكون دي بتبقى ستاجننت فينوس بلاد. علشان كده بيبان اللون اللي هو المزرق ده، واللي احنا بنسميه الليفيدو راسيموزا او ريتيكولاريز على حسب الكونفيجريشن بتاع البريفري بتاعه، هل هو مفتوح ولا مقفول. طيب يبقى لحد كده عشان ما تتوهوش مني، جه العيان خبط، الفاسكولايتس ده هيخبط عليك وغالبا هتلاقي حد جاي معاه بيسنده. صعب يجي لوحده، ده في حاله البيشنت ان بين وجاي يقول لك انا عندي طفح جلدي مؤلم في الرجلين وظهر صدن، يعني ظهر اول اوف صدن، يعني انا كنت كويس خلال يوم يومين بدا يظهر ويزيد وموجود مينلي في اللور ليمس، يبقى انا بس بحاول امشي معاك سنه سنه. طيب هناخد الهيستوري من العيان. تعال انت خسيت؟ لا ما خسيتش. طب انت الصدر بتاعك كويس؟ طب عندك ديسنيا؟ طب عندك كف؟ طب البين في الابدومين؟ طب الايرز كويس؟ في اي ديسشارج؟ في النوز في اي مشكله؟ كل ده انت هتعمله. وبعدين هبدا ادخل في مرحله الانفستيجيشن. طب العيان ده انا شكيته انه فاسكولايتس اهو، ايوه بقى هعمل ايه بقى؟ تمام، يعني تخيل كده حزلقوم يقول لك اعمل الصح. طب هنعمل ايه؟ انت الانفستيجيشنز انا مقسمها في 3 مجموعات. اول مجموعه دي بتاعتك انت كبتاع جلد، انت اللي هتعملها
وانت اللي فاهم، المفروض انك فاهم بتعمل ايه ومستني نتيجتها. يمكن على فكره تخصصات تانية كتير ما يكونش عندها الاكسسبيليتي على دي وما يفهموش ده قوي. فده محور شغلنا اللي هو establish pathological evidence of vasculitis. دي بتاعتك. احنا مش هنزحلق حالات ومش هنحول على طول، دي بتاعتنا. لازم يعني اشوف الايفيدنس بالباثولوجي، هل دي فاسكولايتس ولا لا. وبعدين حاجتين بقى، دي واحده كده يا جماعه، اللي هو الاكستنت اوف فاسكولايتس ان انترنال اورجنز، وتحاول تعمل ايدنتيفيكيشن للاندرلاينج ديسيز او الاندرلاينج تريجرنج فاكتور. يبقى الانفستيجيشنز في 3 نقاط او 3 ايتمز. اول نقطه دي بتاعتي شغلتي حرفتي، اللي هي establish pathological evidence of vasculitis. انا بس هعمل ادميشن للناس الويتنج لان في ناس ويتنج كتير. اهلا باللي داخلين معانا. يا ريت تلحقونا في ده، وانا برضو هحاول اراجع تاني. لما تيجي بقى خلاص عملت الاستابلش للباثولوجيكال ايفيدنس للفاسكولايتس، في نقطتين: هل الفاسكولايتس دي مأثره على الليفر، مأثره على الكدني، مأثره على البرين، مأثره على اللنج؟ الكلام ده شغل بطنه شويه، فدي مش حتتك قوي بس تبقى فاهمها. لكن غالبا بتاع البطنه، طبيب البطنه زميلك هو اللي هيساعدك في ده. ايدنتيفيكيشن للاندرلاينج ديزيز بتاعتك وبتاعته، الكونسولتو، فكره الكونسولتو بتاع زمان. فالانفستيجيشنز اللي هتتمحور حول هذه النقطه مهمه جدا. طيب يبقى النقطه الاولى دي بتاعتنا، احنا بقى عايزين نعرف النقطه الاولى دي هنعمل فيها ايه ونبقى فاهمينها كويس جدا. يلا خليك معايا اهو. establish pathological evidence of vasculitis، وبعدين هنشوف الاكستنت للفاسكولايتس في الانترنال اورجنز، وبعدين نحاول ندور على السبب. بص كتب الجلديه كاتبه كده سكين بايوبسي بالاتش ام دي اي بتبين لك اللي انا كاتبه ده كله. انا بقى بقول لك انسى ده خالص. keep calm and forget this، وحاول تفهم الباثولوجي علشان ما تنساهوش. حاولت اعمل لكم دايجرام دايناميك خفيف. نتخيل ان ده البلاد فيزل اللي هو الوول بتاعه اللون الاحمر ده، والحاجات اللي جوه البيربل ان كلر دي اللي هو الاندوثيليال سيلز. خلاص؟ ايه اللي بيحصل بقى في الفاسكولايتس؟ بيحصل الاتي: انا عندي انتيجين وانتي بودي قدام حضراتكم اهو، وبيحصل انفلاماتوري رياكشن بسبب الانتيجين انتي بودي بايندينج. بيحصل لهم ديبوزيشن، بص كده على الانيميشن ده، على الاندوثيليال سيلز او الاندوثيليال سيرفيس with complement activation. فاول حقيقه بتحصل في المشكله او في المرض ده انه بيحصل اندوثيليال سويلنج. تبدا الاندوثيليال سيلز خلاص بدا يحصل لها اتاك او يحصل لها انفلاميشن، فبيبدا يحصل لها سويلنج. وده من اول الحاجات اللي بشوفها تحت الميكروسكوب بالذات في الايرلي كيسز. طيب وبعدين ببدا اشوف الوول بتاع البلاد فيزل بالشكل التخين الاحمر ده، اللي هو انتوا تسمعوا كده يقول لك فيبرينويد ديجنريشن اوف لامينا او بلاد فيزل لامينا او بلاد فيزل وول، اللي هو بيبدا يحصل ديبوزيشن لايزينوفيليك ماتيريالز. علشان كده احنا بنسميها فيبرينويد، يعني شبه الفايبرين تحت الميكروسكوب، واخد اللون المحمر. وفي المنطقه دي الاقي الوول بتاع البلاد فيزل تخن، وبعدين الاقي المنظر ده اللي هو الليوكوسايتس او البلاد، عفوا الوايت بلاد كورباسلز، او عفوا الوايت بلاد سيلز، تبدا تبقى موجوده وحوالين البلاد فيزل اللي هو التارجت بتاعنا. يبقى انا تحت الميكروسكوب هشوف اندوثيليال سويلنج، وهشوف فيبرينويد ديجنريشن في الوول بتاع البلاد فيزل، وهشوف الانفلاماتوري انفلتريت بقى اللي هو الموجود. طيب خلي بالك انا يعني مش لازم اشوف كل دول. انا عشان اكون راجل بتاع باثولوجي لازم يبقى عندي حاجتين لو شفتهم اقول دي حاله باثولوجي. ما شفتش اثنين او شفت واحده بس منهم، لا مش هقول لك دي فاسكولايتس، هقول لك دي حاجه ثانيه. ايه هما الحاجتين؟ اللي هو الفيبرينويد ديجنريشن في البلاد فيزل والوايت بلاد سيلز او الانفلاماتوري انفلتريت. دول الحاجتين المهمين جدا لازم نشوفهم. طيب وانا كتبتهم لك اهو: الفيبرينويد نيكروزس والوايت بلاد سيلز او الانفلاماتوري انفلتريت. دي صوره كده مجسمه بتحاول تفهمك اللي بيحصل. بيحصل انتيجين انتي بودي رياكشن، بعدين بيحصل لهم كومبلمنت
فيكسيشن على السيرفيس بتاع الاندوثيليال سيلز، بعدين بيحصل سويلنج، بعدين بيحصل انفلاميشن وانفلاماتوري كاسكيد، بيحصل ريكروتمنت للانفلاماتوري سيلز بعد كده. بص كده ده بقى بالاتش ام دي اهو، ده مقطع انا جايبه لك. شوف البلاد فيزل عامل ازاي، شوف الاندوثيليال سيلز. الاندوثيليال سيلز المفروض تبقى فلات اللي هي بتلاين من جوه، لا ده هتحس ان في كأن في بلج، كانها داخله بتنط لقلب اليومن بتاع البلاد فيزل. وشوف الاسهم السوداء دي الفيبرينويد نيكروزس، هو ده المقصود بالفيبرينويد نيكروزس. اللون الاحمر الماتيريال الحمراء اللي هي تلاقيها موجوده او مترسبه حوالين البلاد فيزل. لو انا شفت دول، وطبعا الازرق الكتير قوي ده كل ده اللي هو الانفلاماتوري سيلز، يبقى انا تحقق الشرطين، الفيبرينويد نيكروزس والانفلاماتوري سيلز الاثنين باينين قدامي اهم. يبقى احنا كده قدام ايه؟ قدام حاله فاسكولايتس. طيب يبقى الدايجنوستيك كرايتيريا زي ما قلت لحضراتكم بيري فاسكولار انفلتريشن للانفلاماتوري سيلز وفيبرينويد نيكروزس اوف سمول فيزل وول. وكأن الفيبرينويد نيكروزس ده او الديبوزيشن للايزينوفيليك ماتيريال دي هو الدليل ان البلاد فيزل ده هو البرايمري تارجت بتاعنا، هو التارجت. انتوا واخدين بالكم؟ مش باي ستاندر رياكشن، يعني ما انضربش بالمره. ساعات الانفلاميشن ده بيهاجم الدرمس مثلا، او يهاجم الفوليكلز، او يهاجم الهير فوليكلز او السويت جلاند او وات ايفر، ويضرب البلاد فيزلز بالمره اللي جنبها. ده اسمه يعني ممكن تسميه بقى سكندري فاسكولايتس او باي ستاندر رياكشن. لكن احنا هنا قدام مرض بيستهدف البلاد فيزل حصرا، ولو في حاجه باظت حواليه اللي هو السكندري دي. انتوا فاهمينها؟ عشان كده لازم اشوف الفيبرينويد نيكروزس، هو ده الايفيدنس ان الحته المهاجمه هي البلاد فيزل. معايا كده يا جماعه؟ الصوت واضح؟ الدنيا كويسه؟ طمنوني كده في الشاتنج. في حد عنده سؤال في الجزء اللي فات؟ خلينا ناخد بريك لمده دقيقه كده او دقيقتين ونشوف. معايا؟ اكتبوا لي على الشات بعد اذنكم. الصوت واضح، المحاضره واضحه، انا باين ان انا مش شايف نفسي على فكره. طيب حد عنده سؤال في اللي فات؟ حد عنده سؤال لحد كده؟ طب نعمل سم اب للي فات، نعمل سم اب. خلاص نعمل عصاره ذهننا كده. بص، فاسكولايت شابتر كبير قد كده، مجموعه امراض قد كده، كلها بتتراوح في ان هي البلاد فيزلز في اي مكان، سواء في السكن، في اللنج، في الليفر، في الكدني، في البرين، في الاي ان تي. وهتلاقي كل مرض مميز بقى بحاجه زي ما هنتكلم تباعا ان شاء الله في الوقت اللي جاي. مجموعه الامراض دي انا رايي الحاجات الجديه. مين الطفل اللي في طفل كده؟ مين ده؟ ابن مين ده؟ يا ايه؟ طيب ماشي، ربنا يحفظهم يا رب ويخليهم. كله يقفل المايك يا دكاتره. ايوه شاكرين يا ساره والله. علا حسين رائع وواضح، ميرسي يا علا. طيب طفل عايز يبقى دكتور، والله ما انصحوش في الزمن ده. بالذات في زمن الكورونا، يعني ربنا يحفظنا جميعا. نيجي بقى احنا بنحاول نسمر. دخل العيان عليا، عين الفاسكولايتس ده كده له هيبه كده، لازم تلاقيه متسند مع حد تاني وجاي يقول لك يا رجلي انا ظهر لي طفح في رجلي وبيوجعني. طيب ساعات في تلاقيه علم مكبره كده، يقول لك هو طفح كده يا دكتور بيلسع كده. اللسع ده بين، هو جاي متألم، بس يمكن البين ثريشولد عنده عالي شويه ولا حاجه، مش هيأدمت يعني ان في سيفير بين، وبيبقى صدم. طب انا هقعد معاه هشوف ايه؟ هشوف الاول كده بسرعه في عجاله. بايدي كده لقيت بالبابل بيربرا واضحه. لو لقيت بالبابل بيربرا بس يبقى غالبا احنا قدام سمول بلاد فيزل فاسكولايتس، يعني فاسكولايتس مأثر على السمول بلاد فيزل بس. طيب لو حظه كان سيء المريض، او ان احنا عندنا مرض اشد خطوره او بيأثر على ميديوم سايز بلاد فيزل، يبقى هبتدي اشوف في الكلينيكال ايه؟
هشوف ليفيدو راسيموزا، هشوف ريتيفورم بيربيريك ايربشن، هشوف ممكن ألسر بقى خلاص. يعني انا بدات اشوف ألسر. الألسر مش هتيجي كده على طول، ممكن تكون بدايتها فيزيكال او باستيولز وبعدين تقوم عامله ألسريشن اب تو الاقي نيكروزس واضح جدا في الحاله. يبقى لما اشوف الحاجات دي اعرف ان الايه البلاد فيزلز اللي افكتد لا ده ميديوم سايزد بلاد فيزلز. لو لقيت سبكيوتينس نوديولز او لقيت جانجرين او حاجه لا ده ممكن يبقى اكبر من كده، ارتريس كبيره ولا حاجه زي البوري ارترايتس نودوز. طيب هقعد معاه ادردش معاه اقول له تعالى بقى انت صدرك كويس، انت بتتنفس كويس، انت عندك وجع في بطنك، عندك اي تشينج في الباول هابتس كذا كذا كذا، واركز على ايه؟ على الدراجز. مهم جدا اركز على الدراجز. انت بتاخد ايه؟ في مرضى كتير بيعتبروا الاسبرين والنون ستيرويدال اتس نوت دراج، لازم. طب انت بتاخد مسكنات؟ طب وريني المسكنات. طب لو مش معاه قول له وقف اي ادويه، والزياره الجايه او لما احولك او لما نشوف هنعمل ايه تجيب لي شنطه الدواء اللي عندك في البيت. بعدين هنبدا نعمل انفستيجيشنز. خلاص احنا خلصنا المرحله السريريه والكشف السريري، هندخل في الانفستيجيشنز. انت سيستم دماغك، انت عندك 3 ايتمز في الانفستيجيشن. حته بتاعتك على فكره بتاع البطنه وبتاع الصدريه والناس دي مش هيفهموا الكلام ده قوي، او ممكن يريفير الحاله ليك علشان تو اكسكلود او تو بروف، اللي هي ايه؟ اللي هو establish pathological evidence of vasculitis. يبقى انا لازم استابلش الايفيدنس ده. طب هعمله ازاي؟ انا هكون دايما مجهز في عيادتي بانش بايوبسي بمقاسات 3 أو 4 أو 5، واخد as early as I can. يعني لازم ليجن يبقى فريش، ليجن بعيني كده، مش هاجي في حته نيكروتيك او نيكروتايزنج واخد منها. ده لازم بالبابل بيربرا واريثيميتس ولسه واضح انها جديده، واقوم هوب واخدها بالبانش وحاططها في الفورمالين واقفلها، وكاتب تقرير خفيف وبعته لاقرب باثولوجيست جنبي. او العينه ممكن تدناها في الفورمالين 3-4 ايام مش مشكله، هيحصل لها فيكسيشن وابعتها علشان ياكد لي الباثولوجيكال ايفيدنس. كل ده بتاعي انا. طيب بتاع الباثولوجي هيشوف ايه؟ خلي بالك حاجتين مهمين جدا، فيبرينويد نيكروزس حوالين البلاد فيزلز ووايت بلاد سيلز انفلتريت. بس خلصنا. ادي الباثولوجي بتاع الفاسكولايتس. هتلاقي كلام كتير بقى، هتلاقي مثلا تلاقي بلاد كلوت انسايد ذا اليومن، اندوثيليال سويلنج مش عارف ايه، وبفهمه. ما انت فهمت هو ده بيحصل ازاي. بس الحاجتين اللي لا غنى عنهم الفيبرينويد نيكروزس والانفلتريت. والانفلتريت ده تباعا بيبقى مختلف، يعني ممكن يبقى فيه ليمفوسيتك انفلتريت، لو لحقت العينه بدري هتبقى نيوتروفيل. ممكن الاقي حاجه اسمها ليوكوسايتوكلاستيك، وده مجرد اسم توصيفي لان النيوتروفيلز فرقعت وطلعت نيوكلياي بره السيل. واخدين بالكم؟ كل ده برين ستورمنج للي فات. نبدا بقى نكمل اللي جاي. ليه بشترط وجود زي ما قلنا بيري فاسكولار انفلاماتوري انفلتريت؟ علشان احنا تو اكسكلود اللي هو السكندري فيزل وول دامج اللي انا قلت لكم عليه، اللي هو الباي ستاندر، ان البلاد فيزل راح في الايه؟ راح في الوباء زي ما بيقولوا. هو العمليه الالتهابيه مستهدفه حاجه ثانيه، زي مثلا يبقى عندي سيفير فوليكولايتس، فالباثولوجيست بيبقى عارف ان الفوليكل هي اللي فيها المشكله، وممكن البلاد فيزلز اللي جنبها تبقى متدمره ومتكسره وفيها وايت بلاد سيلز، بس مش هلاقي الفيبرينويد نيكروزس اللي موجود. دي ال3 خطوات اللي انا باكد عليهم. واول حته اللي هي البيربل دي بتاعتك انت، بتاعتنا كجلد. الحاجتين الاحمر والاصفر دول اللي هو الاكستنت للفاسكولايتس للاندرلاينج اورجنز والايدنتيفيكيشن للتريجرنج او الاندرلاينج ديسيز، هتتشارك فيهم مع بتاع البطنه. طبيب البطنه عاده هو بيبدا يرص السكيم وبتتشارك معاه، تقول له والله انا شاكك مثلا في فاجنر. طب فاجنر ده بيعمل ايه؟ ده بيضرب اي ان تي وبيضرب سكين وبيضرب لانج، يبقى ممكن نعمل سي تي مثلا. والله انا شاكك في حاجه اسمها جود باشر سندروم اللي هي البالمونري رينال ده، طب يبقى هعمل يورين اناليسيس واعمل الترا ساوند على الكدنيز واعمل سي تي على الشيست. كل مرض انت شايف الصوره الكلينيكيه ماشيه معاه بتدور على الانفستيجيشنز اللي ماشيه معاه. بص كده، ده جدول كده سريع، تعمل يورين اناليسيس تشوف ايه وده يفيدك في ايه. ليفر، يوريا والكترولايتس، الاي ان اي، الانكا ده مهم لان عندنا كاتيجوري اسمه
يعني ايه ده زوم طلع لي حاجه كده running out of time we have removed the 40-minute time limit on your group meeting. طب والله كويس جدا. انا كنت بجري في الكلام يا جماعه علشان الزوم بيدينا 40 دقيقه بس، لكن هو مطلع لنا ايه جيفت كده ان احنا نقدر نكمل يعني. كويس. ممكن حد يبعت لي على الشات يقول لي ان الدنيا كويسه. هو معايا يا جماعه ولا ايه؟ فين الشات؟ تمام يا دكتور. تمام. معاك يا دكتور. تمام. طب خلاص اوكي. في شويه كلوز بس انا حاببها كده لان انت حكيم يعني مش بتاع جلد بس، برضه انت راجل يعني طبيب في المقام الاول. ايه البيت سايد كلوز للاندرلاينج اورجان ديسفانكشن يعني؟ ببساطه شديده يا اخي يورين اناليسيس ب 5 جنيه ولا ب 10 جنيه بس في معمل يتقي ربنا ما يكونش من الناس اللي بتطبع على طول دي يلاقي لك هيماتوريا. طب قيس كده ضغط العيان، ضغط العيان لو في مشكله ممكن يؤشر لحدوث مشكله في الكدني. والعيان لو ايديمتس، لو عنده البيري اوربيتال ايديما او عنده الفيتنج ايديما في اللور ليمب، كل ده يمشي مع ان الكدني هنا فيها مشكله. كل ده بيت سايد. اللنج هتلاقي العيان بيكح، عنده هيموبسيس، عنده ويز تسمعها بودنك دي، احيانا العيان تزييق صدرهم تسمعها. لو عندك سماعه من ايام الطب في العياده محتفظ بيها علشان الايجو بتاعك، مش عيب ان انا احطها على صدره، انا بتاع جلد بس احطها على صدره واسمع، اشوف في ويزنج، اشوف في كريبيتيشنز. ما كل ده بيت سايد يا جماعه. الليفر والجي اي تي، يعني لو الناس قالوا لك ده في ميلينا يا دكتور اللي هو البلاك ستول، لو العيان عنده نوزيا وفوميتنج، لو في وجع في بطنه، حسيت بايدك الكريمه كده، هيباتوميجالي، خلاص يعني دي كلها بيت سايد كلوز. بس ما تفقدهاش، ما تفقدش مهارتك كطبيب على فكره، عشان حتى مش هقول لك عشان حاجه، انت يعني لو داخل ماجستير ودكتوراه يمكن ما حدش يركز معاك في ده، بس انت كطبيب في المقام الاول، انت خريج كليه الطب البشري، راجل طبيب، المفروض عندك البيزك بتاع البطنه اللي يمكنك من ده. فجاست كيب ان مايند وحاول تبراكتس، حاول ان انت براكتس الكلام ده، ما تهملوش. السي ان اس تلاقي العيان فيه ويكنس، امسك دراعه وافرده، لو عارفين كده ان انا بتست الباور. لو في سايكاتريك ساينز ولا بدا يهلوس ولا حاجه، كل ده حاجات واضحه وسهله نقدر نعملها في العياده. السؤال بقى وانتوا اللي هتجاوبوا لي، what is meant by palpable purpura؟ ابعتوا لي كده في الشاتنج. انا جاوبت خلاص، البالبابل بيربرا هو due to leukocyte infiltration، علشان الانفلاميشن الموجود ده بدا يعبر عن نفسه اكلينيكيا، تلاقيها ان هي انفلتريتد وعاليه على سطح الجلد. مظبوط معايا؟ هو فين الشاتنج يا جماعه؟ بيطلع منين؟ استنوا كده. الشات اهو عشان اكون معاكم. ايوه ده في حد كاتب اهو، يعني دكتور غاده كاتبه not blanched by pressure. اوكي مظبوط. طب حد يا حلوين يعرف يقول لي ايه سبب الفيبرينويد ديجنريشن؟ طيب احنا قلنا الفيبرينويد ديجنريشن ليه ده باثولوجيكال ايفيدنس مهم، علشان انا بضمن ان او ببقى عارف ان الوايت بلاد سيلز هجمت البلاد فيزل نفسه، فهجوم البلاد فيزل ده بيترتب عنه فيبرينويد لايك ماتيريال، وبتبقى ديبوزيتد في الوول بتاعت البلاد فيزل. فلما بنيجي نعمل ستيننج بالاتش اند اي بتبقى حته باينه كانها حته حمراء، وكان الوول بتاع البلاد فيزل تخن. اماني رفعت ايديها، عايزه ايه يا اماني؟ قولي. يلا يا جماعه انا معاكم على الشاتنج اهو، قولي يا اماني. طيب حد منكم عارف امراض تعمل بالبابل بيربرا تانية غير الفاسكولايتس؟ حد يعصر دماغه كده ويقول لي هل في اصلا ولا ما فيش؟ اي تي بي. اي تي بي اختصار لايديوباثيك ثرومبوسايتوبينيك بيربرا. مظبوط؟ ما تعملش بالبابل بيربرا دي احنا بنسميها ميديكال بيربرا. يعني هتحط ايدك حضرتك عليها تلاقي فلات مش عاليه، ما فيهاش انفلتريشن. سبب البيربرا هنا ثرومبوسايتوبينيا. الهينوخشوناين بيربرا ده فاسكولايتس، خلصنا. انا عايز سبب تاني غير الفاسكولايتس. تروما ماشي،
كونكتيف تيشو ديس اوردرز، يعني انت بدات تقربي يا لبنى. طب ايه اللي في الكونكتيف تيشو يعمل بالبابل بيربر؟ دراجز، ما احنا خلاص بقى دراجز دي دراج انديوست فاسكولايتس. يعني لبنى يمكن قربت شويه. اميلويد ماشي كويس. تشيري هيمانجيوما لا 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 لا. نايسيريا مينينجيتايدس ده حد تقيل قوي جدع كويس. سودوزانسوما الاستيكام دي ولا ايه؟ لا طبعا. سيستميك ال اي ممكن. طيب بصوا الاجابه انا هجاوبها لكم في السلايد اللي جاي ده. احنا قلنا هنا وات از مينت باي inflammatory purpura. could you enumerate inflammatory purpura dermatosis؟ طبعا لازم فاسكولايتس. وعلى فكره في اساتذه كتير بيديناي ان في امراض تعمل بالبابل بيربرا اكسبت فاسكولايتس، عشان بس ما نصطدمش مع بعض الاراء يعني. لكن ان شئت الحقيقه فهو في حاجات ثانيه زي ايه بقى؟ زي الاريثيما مالتيفورمي، ده هي اصلا بتبتدي ببالبابل بيربر على فكره، وبعدين يبدا المرض يعبر عن نفسه، يبدا يعمل لك التارجت اللي هو الكلاسيك بتاعنا. البتريوزس لايكينويدز اي فيرياليفورم اكيوتا اللي هو البليفا تعمل. البيجمنتد بربوريك ايرابشنز بالذات اللي هو البيجمنتد بربوريك لايكينويد ديرماتوزيس اوف بوجيرو اند بلام. وعلى فكره انا كنت لسه ناشر حاله من دول، هي حاله نادره قوي، يمكن انا شفتها في حياتي مره ولا بتاع وكنت نشرتها. والتشيل بلينز، علشان كده اللي قال لي الكونكتيف تيشو ديس اوردر ممكن يعمل ده، قلت له انت بدات تفكر كويس. طب ايه حلوين اللي في الكونكتيف تيشو بيعمل تشيل بلينز؟ برين ستورمنج. ايه المرض اللي ممكن يعمل لي تشيل بلينز؟ سيستميك لوبس ممكن يعمل جدا. ده احنا عندنا في حاجه اسمها تشيل بلين لوبس، ده احد انواع الكيوتينس ال اي، مظبوط كده. السيستميك سكليروزس يعمل كده قوي، ويعمل كمان رينو، فبرافو عليكم اللي كاتب سيستميك. الروماتويد كمان ممكن يحصل فيها. الميكسد كونكتيف تيشو ديس اوردر يعمل اللي هو احنا بنسميه تشارب ديزيز. يعني كل دي امراض تعمل تشيل بلينز، فاللي قال الكونكتيف تيشو ده فكره كويس. نرجع تاني مرجوعنا للليكتشر سكيم علشان ما تتوهش، لان الفاسكولايتس دي توهه يعني. احنا اتكلمنا في الفاسكولايتس اوفر فيو وخلصناها، وقلنا يعني ايه فاسكولايتس، وقلنا الفريمنج كده العين بيجي يشتكي من ايه، والانفستيجيشنز تعملها ازاي، والكلام ده كله. وبعدين الايتم الاخضر بقى اللي في النص ده الفاسكولايتس كلاسيفيكيشن، لازم اكون مقسمها في دماغي وعارف تقسيمتها، ودي مهمه جدا. طبعا الفاسكولايتس كلاسيفيكيشن كل كتاب هتلاقيه عامل كلاسيفيكيشن لوحده. احنا خلينا مع الموست ريسنت شويه، واللي يمكن الناس الاب تو ديت بيقولوا اللي هو بتاع تشابل هيل كلاسيفيكيشن بتاع 2012، يمكن ده اخر حاجه اتفقوا عليه. احنا بنقسمهم لسمول سايزد فاسكولايتس، وبنقسمهم لميديوم سايزد فاسكولايتس او ميديوم سايزد بلاد فيزل فاسكولايتس، وفي اللارج سايزد بلاد فيزل فاسكولايتس. دول الثلاثه مين كاتيجوريز. خلينا في السمول بيتقسم لثلاث حاجات كمان مهمين. السنجل اورجن اللي هو بيجي في الجلد بس ورص بقى، كيوتينس سمول فيزل فاسكولايتس، والارتكاريال فاسكولايتس، الاريثيما اليفيتام دايوتيما، الاكيوت هيموراجيك اديما اوف انفنسي، والجرانيولوما فاشيال. دي امراض عاده بتصيب الجلد فقط، بتعمل وان اورجن. على فكره الامراض دي انت بتتعامل معاها بنفس الفكر السابق، ان انت لازم تستبلش الباثولوجيكال ايفيدنس، ولازم تحاول تاخد هيستوري وتفحص العيان، وممكن تعمل له انفستيجيشن علشان تشوف الاندرلاينج او عفوا الاندرلاين كوز والاكستنت اوف فاسكولايتس في الليفر والكدني بلا بلا بلا. لكن العين بيبقى محظوظ ان ده في السكن بس، وهي مجموعه الامراض بيحفظها هنا حفظ، لازم بصمه في دماغك. ايه الفاسكولايتس اللي بتضرب في الجلد بس؟ الكيوتينس سمول فيزل فاسكولايتس. على فكره ده مش توصيف، ده اسم مرض، ده هو اسمه كده. يعني احنا بنكتب في تذكره العين كده كيوتينس كيس اوف كيوتينس سمول فيزل فاسكولايتس. له مسميات ثانيه هتعرض لها كمان دقيقه، لان فاسكولايتس، الاريثيما اليفيتام، انا احبك. الاكيوت هيموراجيك اديما اوف انفنسي، والجرانيولوما فاشيال. مين
واللي يشرد ديك. دورة ومروة إسماعيل، صوتك طالع. يا جماعه في الانيون كومبلكس اسوشيتد اللي هو الاي جي اي فاسكولايتس والكرايوجلوبولينيميك فاسكولايتس، ودي بنشوفها كتير في مصر زمان علشان الهيباتيتس سي وما زلنا، والجود باشر سندروم. هنتعرض لكل ده. الانكا دول مجموعه من 3 امراض بنحفظهم كده: الميكروسكوبيك بولي انجايتس والفاجنر والجيرش ستراوس، حافظينهم. الميديوم سايزد اللي هو البان البولي ارتريتس نودوزا، ولما تيجي تذاكر البان هيرجع في كلامه ويقول لك على فكره في منه كيوتينس فورم بس برضه، وفي منه سيستميك فورم. يعني في عين بيبقى محظوظ البان في جلده، وفي لا بيبقى مؤثر على الليفر وكده. الكوازاكي ده ميديوم سايزد بلاد فيزل فاسكولايتس. اللارج ده طبعا يمكن ما بنتعرضلوش بس تبقى فاهمه، لانه برضه انت ممكن تنقذ حياه ناس كتير قوي. الجاينت سيل ارترايتس، ودي لها قصه معايا هحكيها لكم، والتكياسو ارترايتس. انا عمري ما شفت تكياسو، لكن جاينت سيل ارترايتس شفتها كتير، كواساجي شفتها كتير، والبان شفناها كتير، وطبعا الانكا شفناه، وكل المجموعه اللي فوق دي اتشافت وبنمارسها وبنشوفها كتير. معايا كده يا جماعه لحد الان؟ نبتدي في اول واحد بقى اللي هو اسمه كده كيوتينس سمول فيزل فاسكولايتس. هو اسمه كده على فكره يعني ده مش توصيف، ده هو اسم المرض. ممكن بقى نسميه allergic cutaneous vasculitis، هتلاقي كتب مسميها cutaneous leukocytoclastic vasculitis، cutaneous allergic necrotizing vasculitis، كل دي synonyms. فبالتالي هو ده ولا ده ولا ده هو نفس الانتيتي. بص كده بالباثولوجي، البلاد فيزلز اللي افكتد احجامها صغيره قوي، انا معلم لك عليها اهو، حواليها وايت بلاد سيلز انفلتريشن واضح قوي. يعني انت لو حتى مش خبير في الميكروسكوب هتلاقي الايزونوفيليك ماتيريال اللي محوطه البلاد فيزل واضحه حتى بالباور دي. فدي حاله فاسكولايتس اللي هي الكيوتينس سمول فيزل، واخد كاليبر صغير، بلاد فيزل خفيف على قد الجلد بس. فطبعا الكلينيكال بتاعه يبقى ايه؟ بالبابل بيربرا واضحه. ممكن تلاقي شويه باستيولز، ممكن تلاقي شويه فيزيكلز، برضو كل ده شغال معاه. لكن صعب قوي في المرض ده تلاقي ألسرز، وصعب قوي تلاقي سبكوتينوس نوديولز. ليه؟ لان حجم المستهدف صغير، فازاي هيعمل لك الايه القصه دي؟ له كرايتيريا، الامريكان كوليدج اوف روماتولوجي عامله له كرايتيريا جميله. انا رايي لما يبقى في مرض له كرايتيريا احفظ الكرايتيريا بدل ما تقعد تحفظ الكلينيكال بيكتشر، لان هي توصيف او تجميع للمرض بس بشكل منظم يعني. فقال لك اول حاجه ان الايدج يبقى اكتر من 16 سنه. اشمعنى؟ حد يقول لي اشمعنى؟ ليه؟ اشمعنى 16 سنه؟ حد عنده اجابه؟ شاتنج يا جماعه، حد يكتب. لا مش هسيبكم، انا هقف عند 16 سنه دي، لانه اقل من كذا يعني ايه بقى؟ مش فاهمها دي. قال لك لانه اقل تعتبر هينوفشون لاين، صح، برافو عليك. يبقى احنا ليه اقل من 16؟ لانه لما تيجي تقرا الهينوفشون لاين هتلاقي ان الكرايتيريا بتاعته يونجر ايج، فهو هنا حطها علشان يبقى كرايتيريا. برافو عليكم. تاني حاجه history of taking medication at onset that may have been a precipitating factor، يعني الهيستوري هنا والدراج محطوط كرايتيريا. تخيل بذمتك تجي لك حاله فاسكولايتس بقى وتنسى الدراج. طيب ثالث كرايتيريا اللي هو الكلينيكال اللي عمالين ننبح قلبنا من الصبح، بالبابل بيربرا، خلاص. ممكن يقول لك ان ممكن تلاقي ماكرو بابولار راش، ماشي، واخر حاجه اللي هو الباثولوجي، اللي هو الباثولوجي بتاع الفاسكولايتس، اللي هو تلاقي وايت بلاد سيلز موجوده حوالين سمول سايزد بلاد فيزل في الاتش ان دي قدامك. بس خلاص ادي كرايتيريا. لو انت جمعت الكرايتيريا بتاعه الامريكان كوليدج ده انت شخصت المرض ده. بذمتك بقى المرض ده محتاج حد باطني؟ مش محتاج خالص، الا لو حسيت بالكلينيكال وبالهيستوري ان في مشكله في بروبلم او في لازم تستشير استشاري. بص الكلينيكال هنا عامل ازاي؟ ده هي بالبابل بيربرا بس، مفيش حاجه ثانيه قوي يعني.
يعني مش هتلاقي ألسر، مش هتلاقي نوديولز، مفيش، لانه سمول سايز بلاد فيسل. هتعالجه ازاي الحاله دي؟ اول حاجه لازم تقول للعيان خلي بالك، تطمنه ان ده مرض فاسكولايتس بس مؤثر على جلدك بس، مش مؤثر الحمد لله، قول له يحمد ربنا، مش مؤثر على اعضاء حيويه في جسمك يعني قوي. فانت هتعمل ايه؟ هتنام وترفع لي رجليك او تحطها قدامك، ما تخليهاش في الديبندنت بوزيشن. دي نمره واحد. نمره اتنين، حاجه تانية بنغفلها دايما اللي هو النون ستيرويدال انتي انفلاماتوري دراجز. وايفن ان في ناس من كتر بتاع مبهدل لي عينيا. الدراجز. صباح الخير. ايه صباح الخير. اللي عامل والله يقفلوا يا جماعه. في اكيد هنا اوبشن ان انا ممكن اعمل ميوت اول ورايح دماغي. ميوت اول. طيب خليكم بقى معايا على الشاتنج كده، ما تضحكيش يا هبه لو سمحتي، مش مهم. من كتر ما بنقعد نزن عليكم في الدراجز الناس بتخاف تكتب النون ستيرويدال انتي انفلاماتوري. على فكره ده هو الفيرست لاين في الحاله دي، هو الفيرست لاين. يعني العين ده لو اخذ حتى بروفين ممكن يخاف. خلاص يبقى ده الصوت بقى، دي مناقشات الصوت. كتير. المحاضره خلصت. حاسس ان المحاضرة شغالة اهي. الصوت يا جماعه واضح؟ ما اعرفش يا جماعه واضح يا دكتور. طيب امال انتوا صوتكم طالع ليه؟ يعني انا حاولت اعمل ميوت اول. طب استنوا كده. تمام. لو الحاله شديده بقى او سيفير اناف، احنا هنعمل الفيرست لاين ثيرابي هيبقى سيستميك ستيرويد. السيستميك ستيرويد هنا انا مش محتاج ادي جرعات كبيره، ممكن ادي 0.5 مللي جرام بر كي جي على مدار اسبوعين او ثلاثه لحد ما يحصل كلينيكال ريميشن، وبعدين ابتدي اعمل التابرنج. طب لو الحاله مش مستجيبه او الحاله شديده، ابدا ازود الدابسون والكولشيسين. ليه؟ لان الدوايين دول مهمين جدا، بيوقفوا الانفلتريشن بتاع البلاد، الوايت بلاد سيلز او الكيموتاكسز، بيشتغلوا على النقطه دي. الثيرد لاين هو الازاثايوبرين والميزوتريكسيت. طيب انا هسالكم بقى واحد واحد كده، شويه مراجعه جلد حلو. هو انا لما ادي العين الدابسون لازم اتشيك ايه او اوضح ايه؟ عفوا ايوه الجي 6 بي دي. يبقى انا لازم اسس الجي 6 بي دي قبل ما ابتدي. طيب لو الجي 6 بي دي طلع نورمال، ابتدي الدابسون ازاي؟ الجرعه بتاعته تبقى ايه؟ هو مكتوب هنا من 50 ل 150، بس انا ابتدي ازاي مع العيان؟ 50. دايما في الدابسون ابتدي بالسمول دوز، انا ببتدي يا 50 يا 100 وترفع اكوردنج للكلينيكال ريسبونس. لانه حتى لو الجي 6 بي دي نورمال مع العيان، خلي بالك عيانين كتير بيطوروا الميت هيموجلوبينيميا، والميت هيموجلوبينيميا بتاعته وحشه. العيان بيبدا يحس بديسنيا وبيلاقي اطرافه زرقت وبيبقى الشكل العام مش ظريف. فالدابسون بالذات مش بتاع الرزع كده، ما ينفعش اجيب دابسون وادي مثلا عيار 100 مرتين في اليوم للعيان على طول، لا. ابتدي ب 50 او على الاقل ب 100 وابتدي ارفع اكوردنج للكلينيكال سيناريو اللي هيمشي قدامك. الازاثايوبرين، حد عارف في انزيم مهم جدا انا بعمله قبل ما اقيس قبل ما ادي العين ازاثايوبرين؟ حد عارفه؟ حد يفكر كده؟ طيب الازاثايوبرين خلوا بالكم ان هو له مايلو سبريسيف افكت، وفي انزيم مهم جدا اللي هو اسمه، برافو عليكي يا دكتوره غاده، اللي هو ثايو برين ميثايل ترانسفيريز. برافو عليك، شكرا جزيلا. الانزيم ده لازم نقيسه قبل ما ندي العيان ازاثايوبرين. ليه؟ المعروف عن جرعته ان هو 1 ل 2 واحيانا 3 مللي جرام بر كي جي، بس في ناس بيبقى الانزيم ده عندهم جينيتيكلي ديفيشنت، وبتبدا الجرعه اللي هي اليوجوال بتاعه الازاثايوبرين دي تعمل مايلو سبريشن. العين ده بيبدا يدخل في ايه؟ بيبدا يدخل للاسف الشديد في ابلاستيك انيميا. فلازم نعمل له اسسمنت، علشان لو هو قليل هتدي جرعه قليله ممكن توصل 0.5 مللي جرام بر كي جي. لو هو نورمال ادي نورمال بتاعك. طيب الازاثايوبرين كدواء
ممنوع ادي معاه ايه تاني؟ في دواء كده مشهور قوي وبيتاخد كتير قوي في مصر، بنكتبه للعيانين زي الملبس كده، وممنوع يتاخد مع الازاثيوبرين. حد يعرفه؟ وليه بيتمنع؟ في دواء مشهور بنعالج بيه الجوت، ها اديني سهلتها اهو، او الهايبريوريسيميا. الزيلوريك، صح، برافو عليك. الالوبيرينول لو اتاخد مع الازاثيوبرين هيعمل بلوك للباث واي اللي بيكسر الازاثيوبرين جوه جسمك، فبالتالي الازاثيوبرين بيشتغل مطلق بدون تكسير، فبيدخل عين في ابلاستيك انيميا، فتذكر بالنقطه دي. طيب الميزوتريكسيت ده برضه موجود في السيرد لاين زي ما موجود. عاده العيان بتاع الكيوتينس سمول فيزل فاسكولايتس ده بيخف بالنون ستيرويدال وبيخف يعني بالاستيرويدز. صعب قوي تلجا لدابسون وكولشيسين، معظم الحالات بتريسبوند، بس ده اللاينز اوف تريتمنت قدامك جاست ان كيس يعني. طيب انا هعدي بقى بسرعه علشان نستغل الوقت شويه. دي المانجمنت قلناها، وهنبدا ندخل. بصوا كده دي روشته اهي، علشان في ناس بيبقى مخها متسيستم على روشتات، يقول لي انا اكتب ايه؟ اهو يا سيدي، هتكتب السولوبريد 20 مللي جرام قرص بعد الفطار ونص بعد العشاء. يعني العين هياخد 30 مللي جرام اللي هي جرعه خفيفه اللي هي 0.5 مللي جرام بر كي جي. الدابسون 50 وزياده تدريجيه، دي كاتب. وما تنساش الدرموفيت توبيكال. خلي بالك في شويه حاجات زرقاء كده انا كاتبها، الكالسيوم ماكس بلس والبوتاسيوم والميكسيوم واليورالايت يو جرانيولز. حد يقول لي بنكتبهم ليه؟ مهم. لما اجي ادي سيستميك ستيرويد ده لازم احترمه قوي. العيان ده ممكن يحصل له هايبوكاليميا، فلازم اديله بوتاسيوم. شراب البوتاسيوم ياخده معلقه كبيره بعد الغداء، وخلي بالكم هو حراق لازم يتاخد ويز ميل. الكالسيوم علشان احاول اعوض نقص الكالسيوم اللي ممكن يحصل. النيكسيوم اللي هو البروتون بامب انهبيتور، بنديله النيكسيوم علشان نحمي معدته. طب واليورالايت يو ده بديه ليه؟ اللي يجيبها له عندي 100 جنيه ويبعت لي اسمه على الخاص علشان ياخدها. احولها له فودافون كاش الحين، والله الحين احولها له. اليورالايت يو جرانيولز دي مهمه ليه بقى؟ بص، الدابسون معروف عنه انه بيزود الستونز بتاع. ايوه في حد جابها اهو، مصطفى، والله هحول لك الحين لفودافون كاش يا مصطفى. الله ينور. تمام. انا لازم اعمل حاجه اسمها الكالينايزيشن لليورين، علشان لو اليورين ده انه اسيدك الدابسون ده ممكن يزود فرصه حدوث ستونز. فانا بديله اليورالايت علشان اليورين، بحاول اعمل الكالينايزيشن لليورين. شاكرين يا درش، 100 جنيه توصلك، ابعت لي على الخاص رقمك. خلاص بقى ايمن، هو مصطفى سبقك. الاريثيما اليفيتم دايوتينم ده فايبروزنج بليكس with histological evidence of leukocytoclastic vasculitis. انا بحاول اجيب لك الكلينيكال مع الباثولوجي بالمنظر ده. الليترشر بيقول ان هي ريد فايوليشس، ريد براون بابيول او بليك او نوديول موجوده في الايه؟ في الهاندز، في النيز، في الباتوكس. ده الليترشر. والنبي كده حد يقول لي في حاجه ممكن تعمل نفس القصه دي؟ في مرض يجي لنا بنفس التوصيف اللي انا كاتبه ده؟ كلينيكال بس، سيبك من ان هو فاسكولايتس ولا لا. يعني التوصيف اللي انا كاتبه في البراكتس دي، لايكن بلانس، جلوترون بابيوز، ساركويدوزس. ايوه سويت ماج دي. مين ماج دي؟ ماجي ولا ايه؟ سويت سندروم، شاطره. انا ماجي ماشي يا ماجي، 100. طب وحاجه ثانيه؟ اكيد الجلد كله ممكن يعمل حاجه زي دي، بس انا اقصد التخصيص ده وانه يبقى بالشكل ده. بصوا بقى، ساركويدوزس، سويت سندروم ماجي قالت عليها اهو. وما تنساش الجرانيولوما فاشيال. انت عارف انا جايب لك المرضين دول ليه؟ لان سويت سندروم ناس كتير جدا بتعتقد انه فاسكولايتس، لكن هو اكشولي هي از نوت فاسكولايتس.
والفاسكولايتس اللي بتحصل في المرض ده بالباثولوجي بتبقى باي ستاندر رياكشن اللي انا قلته اول المحاضره. لكن الجرانيولوما فاشيال يعني بصوا افضل مثال للازام الغلط في الطب. هي لا هي جرانيولوما ولا لازم تكون فاشيال على فكره، هي فاسكولايتس. خلي بالك الباثولوجي بتاع الجرانيولوما فاشيال اتس فاسكولايتس. عشان كده كل الكتب الجديده حاطه الجرانيولوما فاشيال فين؟ حطاه في الفاسكولايتس شابتر. خلي بالك من ده. فما تنساش والنبي المرضين دول احنا بنحاول نربط الجلد ببعض اهو. سويت سندروم بيجي بالمنظر ده بس بيبقى بيزيد عليه انه تندر، يعني الاصابات بتبقى تندر وبينفول. الجرانيولوما فاشيال بتبقى اغلب الظن ان هي اسيمتوماتيك طبعا. كمان في الاريسيما اليفيتام دايوتينم، وحد كان كاتبها انا شفت في الشات تقريبا دعاء. برافو عليك يا دعاء. وخلي بالك انا لو حاله زي دي طلعت لي حتى بالباثولوجي لازم ارفع العلم الاحمر، عشان دي واحده من البارانيوبلاستيك ديرماتوزيز. يعني لازم افكر في الاي جي اي مونوكلونال جاموباثيز والمايلوديسبليزيا والحاجات دي. شاطرين والله، شاطرين جدا. المانجمنت بقى، خلي بالك من الاسوشيتد ديس اوردر في المرض ده زي الاتش اي في. وطبعا الفيرست لاين هنا هيبقى دابسون والنايسيناميد والهاي بوتنسي توبيكال استيرويد. على فكره انا بس برجع علشان الناس ناسيه، احنا دلوقتي بنتكلم في الإثيما اليفيتام دايوتينم. لو انت شخصتها علشان بس ما تنساش، لا خلي بالك بس من الاسوشيتد ديس اوردرز اللي معاها، ممكن يبقى اتش اي في وده علاجها كما هو في الليترشر. بس هو انا في الحقيقه ما شفتش حالات كتير الإثيما اليفيتام دايوتينم، يعني مش ده اليوجوال اللي هتشوفه في العياده. الجرانيولوما فاشيال، بص الاربع مربعات بتيجي في الفيس بس مش شرط، عندنا اكسترا فيشيال ليجنز بتيجي دايما في الراجل اربعينات وخمسينات. افرحوا يا ستات اهو، لقيت لكم مرض بيجي في الرجاله اكتر، بيبقى فيه prominent follicular orifices بالكلينيكال، مش محتاجه حتى درموسكوب، بالعدسه كده ابص الاقي prominent follicular orifice وفي تيلانجكتيزيا. ده الكلينيكال بتاعه. الباثولوجي ده فاسكولايتس. حد كده يقول لي والنبي مرض ايه برضه اللي الاقي فيه prominent follicular orifice وتيلانجكتيزيا؟ الاقي في الاثنين ويجوا في الفيس. شغل دماغك، الجلديه حلوه. روزيشيا. يعني روزيشيا هلاقي فيها تلانجكتيزيا بس مش هلاقي فيها prominent follicular orifices. احلام انت قايله ديسكويد ال اي، برافو عليكي صح كده، دي اللي انا عايز اقولها. البي سي سي هتلاقي فيها ممكن تلانجكتيزيا بس مش ده الحاجه الباثوجنومونيك يعني. لكن ديسكويد ال اي بلاقي فيها prominent follicles والاقي فيها كمان كيراتين. علشان كده لما باجي اقشرها بايدي بلاقي حاجه اسمها ستيبلينج لما بشيل سكيلز، ودي كلينيكال ساين، ده بشوفها بالعدسه او بالدرموسكوب. بس في الحاله دي هتبقى في الفيميلز اكتر. كمان هو ميزنومر زي ما قلنا، هو لا جرانيولوما اللي هو فاسكولايتس، ومش لازم فاشيال، هو الاغلب بيجي في الفيس لكن ممكن اكسترا فيشيال ليجنز موجوده. في جرينز زون وده فاسكولايتس، بس خلي بالك ممكن الاقي الايزولوفيل والبلازما سيل لهم دور شويه، لكن هو فاسكولايتس. هنعالجها ازاي؟ الناس اللي بتحب الروشتات اهو. احنا البروتوبيك في ايه؟ حد يقول. انا اتعمدت اكتب الاسم التجاري عشان اشوف. حد عارف البروتوبيك في ايه؟ تاكرونيموس. حلو. والتاكرونيموس تركيزه كام؟ واضح 0.1%، بس له تركيز تاني التاكرونيموس 0.03 صح؟ وده اللي موجود في مصر. لكن التركيز ده مش موجود في مصر لان ما عندناش بروتوبيك، وما فيش كمان جينيريك تاني بنفس التركيز ده في مصر. التركيز التاني اللي هو 0.3% هو ده اللي موجود. طيب امال البيميكروليموس ده ايه؟ اسمه التجاري ايه؟ وتركيزه اليدل وتركيزه 1%. صح كده؟ مظبوط. ومفيش حاجه تانية برضو غير الاليدل. الكلام ده مهم لان انا بلاقي روشتات غلط كتير وناس كتيره غلطانه، اللي يكتب اليدل 1 من 10 واللي يكتب لي معرفش ايه، الدنيا بتخش في بعضها. وعلى فكره الاليدل كريم مش اوينتمنت،
خلاص، والبروتوبيك اوينتمنت دي يا عم ماشي. اللي مكتوب في الجرانيولوما فاشيال في الليترشر هو البروتوبيك اللي هو التاكروليموس، والاي ال اس اللي هو الانترا ليجينال ستيرويد. وانا حاطط لكم صوره الكرايو ممكن نعالجه بيها، وحاطط لكم صوره السي او 2 ليزر. ادي علاج الجرانيولوما فاشيال. طيب الانترا ليجينال ستيرويد لو هحقن في الفيس هحقن تركيز كام في مرض زي ده؟ حد عارف؟ حد يكتب كده يا جماعه. 5 اللي هو ايه بقى؟ ما تكملي احلام، يبقى 5 مللي جرام لكل ملي. برافو عليك. طب ممكن احقن بتركيز اقل؟ ممكن، بس مش في المرض ده. يعني ممكن الوبيشيا ارياتا في ناس بتتكلم على تركيزات اقل، لكن في مرض زي ده فاسكولايتس هو محتاج ال5. تمام؟ طيب ايه تاني ممكن يحتاج 5 او 10 مللي جرام في الفيس؟ يعني ممكن احقن 10 مللي جرام لكل ملي تركيز. اقل شويه. سكار. سكار، برافو عليك، بالذات لو هايبرتروفيك سكار. ممكن اعلى كمان ل 20 مللي جرام. احيانا الساتش 40 مللي جرام زي ما هو، اخد الكيناكورت بدون تخفيف واحقنه لو عندك كيلويد او سكار عنيف يعني. لكن ما تنسوش النوديولوسيستيك اكني بنحقنه يا جماعه بالاستيرويد، وانا شخصيا بحقنه 10 مللي جرام لكل ملي لو هو سيستيك اكني عنيف يعني. دي بس برين ستورمنج. الاي جي اي فاسكولايتس هركز عليها برضو النهارده، وممكن يعني اخد بريك كده ونعمل برين ستورمنج للي فات. ليه؟ لانه بنشوفها كتير، الهينوف لاين بيربرا او الانافيلاكتويد او الروماتويد بيربرا، كل دي مسميات لنفس المرض. دقيقة واحدة كده علشان لو في ناس اكسبت. هو في ادمت اول معايا كده يا جماعة. بصوا الكرايتيريا الحلوة دي، دايما لما يبقى في مرض في كرايتيريا احفظ الكرايتيريا. هي مجمعه لك المرض من الالف للياء. انا عندي الامريكان كوليدج اوف روماتولوجي، لو جمعت 2 من 4 اشخص المرض ده اللي هم ايه؟ اللي هو اني الاقي تيبيكال كلينيكال اللي احنا عمالين نقول من الصبح، بالبابول بيربر، باول انجينا يعني ابدومينال بين، الايدج اقل من 20. تخيلوا احنا كنا في الكيوتينس سمول فيزل فاسكولايتس بنقول عايزين ايدج اكتر من 16، هنا اقل من 20 سنه. ده كرايتيريا، ده في حد ذاته كرايتيريا. والباثولوجي ان الاقي التيبيكال اللي احنا قلنا عليه بس كده. ومحتاج اعرف حاجه تاني، هما الاربعه دول لو جبت منهم 2 من 4 10. بس في كرايتيريا احلى اللي هي بتاعت اليولار، اللي هو اليوروبيان ليج اجينست روماتولوجي. وخلي بالكم اليولار ديت ليها جايد لاينز حلوه قوي ومهمه جدا، حتى في الانكا ممكن تبقوا ترجعوا لها. هنا الكرايتيريا ان انا لازم يبقى معايا بالبابل بيربرا، واخد حاجه من اللي مكتوب ده، ان يبقى في اكيوت ارثرايتس، ديفيوز ابدومينال بين، رينال انفولفمنت، والبايوبسي اللي احنا قلنا عليها. طب ليه انا بحب الايولار؟ علشان هو نوه لك وما تنساش تاثير الكدني، المرض ده وتاثيره على الكدني مهم جدا. فبالتالي يعني انا بحب جدا الكرايتيريا بتاعت الايولار، ولو دخل لي حد وقالها لي ببقى معجب جدا بيه، احسن من الامريكان كولج. دكتوره شيماء، دكتور ممكن حضرتك تعمل لنا كورس المرض؟ بس يا وزير اللي بعملها لك يا بصوا بقى ان شاء الله هو انا هنا على الخاص اسمع كلام عبد على الشات. بص انا عارف البرنامج 0 10 120. طيب ده الرقم يا جماعه اهو بتاعي انا. الواتس احنا عاملين على الواتس، وممكن نعمل زوم ميتنج بقى لما نبقى كده متمرسين، لان انا بصراحه اول مره اشتغل على الزوم. دايما الجمعيه وشركه التنظيم لما بنعمل ويبينارز هم اللي بيبقوا ماسكين الليله دي. فممكن ان شاء الله سنه نبقى نمشي في موضوع كورس الروشتات ده. الرقم ما ظهرش ازاي؟ ما انا بعت اهو. يا جماعه الاصوات رجاء الاصوات نقفل المايك.
الرقم ظهر يا جماعه؟ طيب اكتبه تاني اهو. لا يا دكتور ما ظهرش. 28 140 79 مظبوط كده؟ ظهر. اوكي. طيب هبقى ادخلكم على الجروب على الواتس علشان ننسق بعد كده عادي ما فيش مشكله. فالكرايتيريا بتاعت الايولار دي احفظوها وحلوه، هتعرفكم كل حاجه عن المرض. اذا المريض ده لو جالي بقى، جالي العياده اهو، بشوف ايه؟ دايما بيبقى طفل صغير واخد اللور ليمس الباتوكس، وبلاقي بالبابل بيربرا بس، ما بشوفش حاجه ثانيه. بالدايركت امينوفلوريسنس بلاقي اي جي اي ديبوزيشن حوالين البلاد فيزلز، عشان كده سموها اي جي اي فاسكولايتس. دي بس للمعلومه. ادي الروشته اللي بيسال على الروشتات. لو جالك مريض في العياده هتتصرف معاه زي ما انا كاتب كده. اول سطر: المريض يحجز في اقرب مستشفى، وهتشرف على الحاله حضرتك مع الطبيب الباطني اللي هو مسؤول عن العنبر. طب ليه الكلام ده؟ احنا دايما بنخاف من الكدني. المرض ده في ناس بتستسهل بيه وبيكتبوا روشتات والعيان بيقعد في البيت، بس انا ما انصحش في الحقيقه، او على الاقل لازم يبقى في اشراف لصيق على الحاله. لو الحاله دي مهمه جدا وناس كده لارج، ممكن ناخد الترانس اللي هو البورتابل ده الترا ساوند، ولازم دكتور يروح يعمل الترا ساوند على الكدني ونسحب له معامل بشكل شبه يومي علشان نشوف الكريات واليوريا والكدني فانكشن تيست عموما، لان احنا بنخاف على الكدني في المرضى دول. لكن جنرالي العيان بياخد سيستميك ستيرويد واميوران من دي زيرو. اول ما بشوفه في العياده بقوم كاتب له السولوبريد والاميوران، ويطلع حضرتك على اقرب مستشفى، هتتحجز لمده اسبوع وانا هاجي اشرف عليك، واروح اكتب له في التذكره ان دي سسبكتد كيس اوف هينوخ لاين بيربرا، واقوم واخد الباثولوجي علشان ااكد او استبلش الباثولوجيكال ايفيدنس زي ما انا علمتكم النهارده، وابتدي في اجراءاتي بقى كل شويه. هو غالبا هينوخ لاين، فانا هخاف على الكدني، يبقى انا ايه؟ كل شويه هعمل، كل يوم هعمل تحاليل الكدني، وهقيس البلاد بريشر، وهعمل يورين اناليسيس، وهكذا. والكلام ده الافضل في مستشفى. الاميوران اللي هو الازاثيوبرين يا جماعه، خلاص، ودي الجرعه بتاعته 2 مللي جرام بير كي جي بير داي. وقلنا ما ننساش الانزيم اللي اسمه ايه؟ ثايوبيورين ميثايل ترانسفيريز، نقيسه لو قدرنا يعني، او على الاقل تتابع بسي بي سي في البدايه، ولو حسيت اي لخبطه في السي بي سي بدايه انيميا او حاجه تبقى انت عارف ان هنا ممكن يبقى في جينيتك ديفيشنسي في الانزيم ده. انا كاتب هنا الديبوميدرول، وكاتب النيورال والسلسبت، كل دي حلول ثانيه خالص، اللي هو البالس ستيرويد، او النيورال اللي هو المقصود به السايكلوسبورين، والسلسبت اللي هو المقصود به المايكوفينوليت موفيتيل. كل دي اللي هو second و third line of treatment. لكن في الحقيقه العيانين دايما بيستجيبوا على الاستيرويد والازاثيوبرين كستيرويد سبيرنج ايجنت لمده 3 اسابيع. اول ما العيان بيبدا يسبسايد ببتدي اقلل جرعه الاستيرويد، وبخلي جرعه الازاثيوبرين زي ما هي لحد ما يحصل complete clinical and serological remission. خلاص، ان هو اقلل القصه دي. طيب دكتور شيماء بعتلي بتقولي 1 أو 2 جرام. هو احنا بندي اللي هو البالس ستيرويد، قصدي اقول اللي هو اللي احنا بنعمله ده في المستشفى. العيان بياخد من 1 ل 2 جرام في اليوم لمده 3 ايام ورا بعض، واحيانا في امراض لمده 5 ايام ورا بعض. البالس ستيرويد ثيرابي ده لازم مستشفى، والافضل اي سي يو يونت، بس يعني على الاقل يتعمل فيه عنبر داخلي وبيتاخد على مدار 3 ساعات، وبقيس البلاد بريشر بروسيدر. الكرايوجلوبولينيميك فاسكولايتس، خليك بس عندك الاويرنس بيها، لان احنا اكتر شعب في العالم عندنا هيباتيتس سي، وهو بيجي مع الهيباتيتس سي يعني عنب. ودايما بنشوف اللي هو الميكسد تايب 2 ده، اللي هو المونوكلونال والبولي كلونال. خلوا بالكم هو فاسكولايتس، بس هتلاقيها طبعا بشكل اعمق، بالبابل بيربرا خالص. ده ممكن يبقى فيها ايروجنز والسرز ونودجولز وحاجات زي كده. طبعا علاجه بيبقى لازم تنتبه للحاله الاصليه اللي هو الفيروس سي، وغالبا العيان ده بيحتاج ستيرويد وموديولاتوري
ديسوردرز، بتوع البطنه شطار قوي في علاج الحالات دي. بس الحاله دي ممكن فلازم تبقى عندك الاويرنس بيها. الانكا فاسكولايتس انا مش هتطرق ليها النهارده علشان ما ادوشكوش، بس اللي يهمني جدا تبقى فاهم يعني ايه انكا بس، ويعني ايه سي انكا وبي انكا. علشان كده انا حطيت السلايد ده. السي اللي هو السيتوبلازميك، اختصار لكلمه سيتوبلازميك، وبي اللي هو البيري نوكلير والبيري نوكلير، وده اللي هو الستيننج باترن بالاميونوفلوريسنس، علشان كده هم سموه سي او بي. مش هدوشكم فيه النهارده، مش ده السكوب بتاعي في الحقيقه. اعرف بس الثلاث امراض دول اللي هو الميكروسكوبيك بولي انجيتس والشارش شتراوس. الامراض دي الى حد ما نادره شويه، ممكن تريفير للتكست. ما تنساش الايولار ريكومنديشن، اخر ريكومنديشن انا قريتها تو بيست اوف ماي نولج يعني، اللي هو 2017، وكان يوم 15 ايتم اوف ريكومنديشن في علاج الانكا فاسكولايتس. دي بس مجرد ان انت تبص عليها. هرجع تاني للكلاسيفيكيشن اوف كيوتينس فاسكولايتس لان ده مهم جدا. خلي بالك احنا بنقول في سمول، ميديوم سايزد، ولارج. والسمول قلنا فيه 3 سب كاتيجوريز، من ضمنهم اللي بيجيب الجلد بس اللي احنا قلنا عليه كيوتينس سمول فيزل فاسكولايتس، الارتكاريال فاسكولايتس، الاريسيما اليفيتام دايوتيك، هيموراجيك اديما اوف انفانسي، والجرانيولوما فاشيال. اتكلمنا تقريبا على معظمهم، واتكلمنا على الاميون كومبلكس، واتكلمنا على هنا في شون لاين ده مهم قوي اللي هو الاي جي اي، والكرايو جلوبيولونيميك فاسكولايتس، والجود باشر. انا مش هتكلم عليها. الجود باشر دي حاجه فيري فيري رير. انا شفت في حياتي حاله، افتكر بس ان الجود باشر ده بيسموها بالمونري رينال، يعني بتضرب في اللنج وبتضرب في الكدني، بتعمل بالمونري هيموريدج وكدني هيموريدج. والحاله دي بتبقى اي جي اي، يعني اسمه ايه ده، الانتي بودي بيبقى اوف اي جي اي تايب، فبيضرب اللي هو الالفيولار ممبرين في اللنج، وبيضرب الجلوميرولار ممبرين في الكدني. سموها الجود باشر، وتقدر ترجع لها، بتيجي في السموكرز كتير. والانكا الثلاثه دول مجرد بس تبقى على وعي بيهم. سكوب المحاضره النهارده مش هتطرق ليهم خالص. الميديوم سايز اللي هو البان والكوازاكي، واللارج اللي هو الجاينت والتكايز. نحكي بقى حكايات، سيبوكوا بقى من المحاضرات، نحكي وهفتح انا الصوت علشان ننهي المحاضره النهارده. هفتح الصوت الاول علشان ممكن نتشارك بقى مع بعض، واحكي لكم حكايه البان، عفوا الكوازاكي والجاينت سير ارترايتس. هو انا دلوقتي لو عايز بقى افك المود ده اعمل ايه؟ ادوس هنا ولا اعمل ايه؟ كده انميوت، كده الكل متشارك بالصوت، بس انا هحكي الحكايه وانتم معايا. كوازاكي دي حاله كوازاكي بقى، انا هعمل مود تاني الصوت. اسف كده كويس. اول حاله كوازاكي اشوفها، انا كنت نائب في سيد جلال، والحاله دي كانت كالاتي. البنت دي كانت حوالي 8 سنين، وكانت بنت سمينه شويه كده. الصوت واضح؟ سابروفيتكس في الكالتشر مش موجوده، مش هاخد. صوت واضح؟ جماعه الصوت واضح؟ واضح يا دكتور، واضح. واضح. بس خليه مقفول علينا لحد ما يحب يتكلم يبقى يفتح عشان الاصوات طيب. التانية دي. انا هقفل بس محدش يفتح والنبي يا جماعه، انا عمال اقفل اهو، ميوت اهو. اوكي. كنت نائب انا في السيد جلال، وكنت تقريبا في السنه الثانيه من النيابه، وجات لي طفله 8 سنوات كانت مليانه شويه كده، ومامتها معاها، وجايه لي بريزنتد براش عجيب كده، ماكلوبابلر راش شويه. متذكر ان البنت كانت شفايفها من هنا تعبانه كده، وان في سام سورت اوف كلايتس عنيفه وخلاص، والجنرال كونديشن ضعيفه جدا. احنا في الوقت ده كان عندنا الادميشن افيلابل، وكان عندي امتي بيدز، واحنا ما حبيناش ان احنا نديسشارج الحاله بدون ما نشخص، فحجزنا الحاله في المستشفى. وبعدين بدأنا بقى نشوف الكلينيكال بتاعنا الأول، بدأنا نبص على الحالة. طبعا دي بنت، فخش يا ماما السرير واقلعي هدومك، ومعانا الممرضة وبتاع.
لقينا ماكلو بابلر راش وفي كيلايتس عنيفه، والتنج كان ستروبري تانج، كان لونه احمر قاتم كده، اللون اللي هو الفراوله المستويه. والبنت فيفرش معايا، انتوا معايا يا جماعه؟ ركزوا في الحاله دي. البنت كانت فيفرش، عندها فيفر، وكان عندها سب مانديبولار ليمف نود هنا كده، سب مانديبولار يونيلاترال ليمف نود واضحه. ايه بقى؟ فاحنا فكرنا، انا اول حاجه جت في فكري قلت يمكن دي ANT انفكشن، وفي ستريبتوكوكس مثلا عامله الحكايه ديت، ودي يعني مانيفستيشنز للمشكله والليمف نود بسبب الانفلاميشن اللي في التونسل. عملنا عروض ANT وبتاع، قلنا لا ده التونسلز فري ومفيش element اوف فارنجايتس ولا حاجه قوي يعني، ومفيش حاجه. يا دي النيله، طب نعمل ايه؟ طيب هنعمل البارامترز العاديه اللي هو اعمل CBC وESR وبتاع. لقينا البنت عندها ليوكوسايتوزس واضح، والESR عالي جدا، كان 80 باين ولا 90، والCRP كمان كان بوزيتيف. والمفاجاه ان كان فيها هيباتوسبلينوميجالي برضه. لما بنيجي نكشف على عيان بالذات لو كان بنت ما بنكشفش كويس، ودي مشكله، بنبص كده بنبص على البطن والرجلين، لكن هو في الحالات دي لازم تشوف العين نيكد. فالام نبهتني قالت لي بص يا دكتور البنت، وكانت ام على قدها كده، قالت لي من تحت منها، والله ما انسى جملتها، من تحت منها ماهري. قلت لها يعني ايه من تحت منها ماهري؟ انا مش فاهم يا ست. قالت لي يعني البرايفت اريا، او تقصد البرينيال بارت، كان في اريثيما عنيفه جدا اب تو ان السكين بيبيل، يعني السكين بيحصل له بيلينج او اكسفوليشن. فقالت لي يا دكتور البنت تحت منها ماهر يعني، فهي اللي نبهتني. فبدانا نجمع الكلام في دماغنا ونقول تكونش كوازاكي، يعني احنا بنحط فرضيه يعني. وبعدين عملنا عرض اطفال بيدياتريك، وجبنا استاذ البيدياتريك عندنا الدكتور الله يصبحه بالخير، الاستاذ الدكتور احمد اسماعيل. والراجل لما كنت انا وكان معايا الدكتور قدح وكان معانا استاذنا الدكتور عصام بكر، احنا اللي كنا مسؤولين على الحاله دي يعني. فلما طرح لهم فكره الكوازاكي الراجل اعجب جدا وقال ياه، يعني بتوع الجلديه كمان هم ما شاء الله بقوا شاطرين وبيلقطوا حالات الكوازاكي. الكوازاكي للاسف هو ملوش تحليل ياكده لك، هو كلينيكال انتيتي وكلينيكال دايجنوزس. انت بتجمع بس كرايتيريا كده وتبدا تحطها، وهو له كرايتيريا زي الحاجات بتاعتنا دي. ولو جمعتها خلاص انت بتشخص كوازاكي، بس بلس ان انت تعمل اكسكلوجن للاذر كوزز اللي ممكن تعمل كده. يعني ما يكونش فيه ستريبتوكوكال انفكشن، ما يكونش فيه مش عارف ايه الحاجات الثانيه اللي هي الميميكرز بتاعته. فبدانا نحط الكلينيكال مع استاذ الاطفال الدكتور احمد اسماعيل، وفي الاخر وصلنا الى ان دي حاله كوازاكي فعلا. الحاله لحد الان كانت بتديتيريوريت مننا، بدانا ندي بقى اسبرين، خلاص عرفنا انها كوازاكي وخايفين على الهارت وخايفين ان يحصل انيوريزم في الاورطه، ودي مشكله في كوازاكي. فبدانا ندي الاسبرين، وبندي الاسبرين بجرعات عاليه جدا. وبدانا كمان ندي الIVIG، والعيانه اتحسنت جدا جدا وعدت من مرضها. وبدانا احنا كجلديه نبقى مايندد يا جماعه ده في كوازاكي، يعني خلي بالك ده في كوازاكي اهو، ده احنا بيتشاف مش بنقراه في الكتب بس. دي الحدوته الاولى بتاعت كوازاكي. طبعا كان في ترم كده اسمه فيل ماي كونجكتيفايتس، انا اخترعته برضه، فيل ماي كونجكتيفايتس. الكوازاكي ده بيبقى عنده كونجكتيفايتس، وكلمه فيل FEEL وماي اللي هي ام هتدي لك اكرونيمز للحاجات اللي بيعملها كوازاكي. يعني الاف فور فيفر، والاي الاولانيه اللي هو الاكستريميتيز، ان العين بيبقى فيه ماكيلو بابولار راش واديما في الدورسم اوف ذا هاند. والاي الثانيه اللي هو مش فاكر والله كانت بترمز لايه، والال اللي هو الليمف نود، تمام، والام اللي هو المايوكاردايتس او الهارت انه تيك كير، والكونجكتيفايتس ان العيان بيكون عنده كونجكتيفايتس. وهي ليها كرايتيريا، ممكن نرجع للتكست لو جمعت منها الكرايتيريا دي بتشخصها. فلازم تبقى مايندد بيها، ممكن تجي لك حاله. الكتاب دايما هيجي لك في العياده على فكره، ودايما بقول للناس كده
كل ما تبقى مايندد اكتر كل ما تبيك اب الحالات اكتر. الحدوته الاخيره بقى مع الجاينت سيل ارترايتس، وديت كان السؤال بتاعي في امتحان الزماله البريطانيه. الحاله دي كانت كيس هيستوري، وكانت يعني الامتحان بيجيب لك هو اصلا مش مريض، ده بيجيب لك اكتور او بيجيب لك ممثل او واحد حافظ سيناريو يعني، وبيصيع عليك وبيديك بس ايه يعني ليدنج سيمبتوم، وانت بقى تحاول، وبيبقى معاك ليميتد تايم، فيري ليميتد تايم علشان تحاول توصل للدايجنوزس. تخيل. وهو بيبقى يعني شاطر قوي، ما بيتطوعش ان هو يقول لك الاجابات، لازم انت اللي تسال يعني. فكان الورقه اللي جات لي ان العيان ده عنده يعني ان هو عنده نوع من انواع الهيدك العنيف، والعيان دوت بدا يحصل له بلير اوف فيجن وقصه كده. فطبعا انت دماغك دايما في الامتحانات دي بتفكر انه ده في سبيس اوكيباينج ليشن في البرين، ده في سم سورت اوف تيومر، ده ممكن حاجه في الاوفثالمولوجي، يعني انت دايما دماغك هتمشي في السكه دي. فالعيان ده كان صايع قوي قوي، واجي له يمين يجي لي شمال، فسالته الحاجه اللي انا قلتها في بدايه المحاضره، قلت له بقول لك ايه، انا عايز اسالك على يور بادي ويت، انت الويت بتاعك اخباره ايه؟ قال لي انا بخس. بدا يدي لك انه بيخس. طب ما هو بيخس ده تمشي مالجنسي وتمشي فاسكولايتس، خلي بالك. فلما قال لي انا عندي هيدك وبتاع، قلت له خلاص انت عندك بين في التمبلز؟ قال لي يس اي هاف بين ان ماي تمبلز. فالعيان ده بيبقى عنده الم شديد في المنطقه دي، وبيبدا يحصل له بلير اوف فيجن اب تو ان هو ممكن يدخل في لا قدر الله بلايندنس. ولو لحقته انت بالسيستميك ستيرويد وكده بيعدي. طبعا هي مش معناه انه حالتنا، لكن احنا وي كان بيك اب such cases. فعدينا احنا في الحاله دي بفضل الله ونجحنا بسبب ان انت مايندد بالفاسكولايتس، انت فاسكولايتس مايندد. وقيس عليها بقى كل حاجه. كونكتيف تيشو ديس اوردر لازم تبقى مايندد علشان تو بيك اب الكيسز. الليبروسي عمرك ما هتشخص ليبروسي لو انت مش ليبروسي مايندد على سبيل المثال. حدوته اخيره كده دايما برضو بحكيها. كان عندي مريض برضو كان جاي لنا في الحسين، وانا برضو كنت نائب. معانا استاذنا الاستاذ الدكتور عمرو زكي، دايما يعني هو صاحب الافضال علينا، الراجل ده معلمنا. فالحاله عباره عن اريثيماتاس بليك كده في الفيس وبتاع. احنا طبعا نرص الراس متعودين دي ساركويدوزس، البلاك تايب بتاع البوليمورفيك لايت ارابشن، السودو لينفوما اوف جيسنر، الحاجات دي بنقعد نرصها كده. فاستاذنا الدكتور عمرو زكي بعينه الخبيره بص كده وقال لا، احنا خلي بالكم الليبروسي يتحط رقم 1. قلت له ليبروسي ايه ومين وفين، واحنا ما بنشوفش ليبروسي وما عدناش. قال لي دي حاله ليبروسي وتعالى نتقابل يوم الباثولوجي، خد لها عينه ونشوف. خدنا العينه ولقينا اللونج جرانيولوما واضحه في الدرمس وحاله ليبروسي فعلا. فقلت له يا استاذنا هو انت يعني معلش انت مخاوي ولا ايه، ولا انت عرفتها ازاي يعني؟ قال لي لا هي مش شطاره ولا حاجه قوي يعني، بس انا ليبروسي مايندد، انت مش ليبروسي مايندد. اول ما تبقى حاطط الليبروسي في دماغك ومفكر فيه وفي احتماليه حدوثه، عينك الخبيره هتبدا تلقطه بدري بدري. فكذلك الامر، طبق ده على كل الجلديه. حاول تقرا الجلديه كويس، حاول تبقى مايندد بكل سيكتور فيها. ما تستعجلش في كتابه روشتات ان انت تشارج العيان. خد وقتك في الفحص، خد وقتك في الانفستيجيشنز علشان تطلع بقرار طبي سليم في التشخيص. وهو شغلنا كله تشخيص على فكره، لان احنا للاسف عندنا امراض كرونيك وامراض مستعصيه، لازم تحط المريض اخلاقيا قدام حقيقه التشخيص. دي حاله كذا وهتصبر معانا واحنا معاك ومش هنسيبك. دايما الاستعجال مشكله كتير. طيب انا لحد كده خلاص عشان ما اطولش عليكم. اي حاجه انتم محتاجينها انا حطيت رقمي الشخصي، وممكن تخشوا على جروب الواتساب اللي هو احنا عاملينه. فكره الزوم كويسه، ممكن نكررها مره واثنين. ده زوم جامعه يعني، احنا يعني ده الجدول المحطوط بتاع الجامعه اللي احنا علشان انتم ان شاء الله الناس بتوع الماجستير والدكتوراه، لكن احنا معاكم في اي حاجه في الجلديه احتجتوها. محتاجين ثيرابيوتكس معاكم، محتاجين كونكتيف تيشو ديس اوردرز، محتاجين
اي حاجه في الجلديه احنا معاكم. ما تنسوش يوم الجمعه الجايه في لايف ويبينار هنعمله ان شاء الله، تقريبا هيكون الساعه 7 مساء على صفحه الديرما بلانت، وهيكون معانا استاذنا دكتور حسين حسب النبي. هنتكلم بقى في عيار تقيل قوي في الحالات وكلام عالي قوي قوي. هي فرصه جميله جدا ان حد يسمع لاستاذ الاجيال في الحقيقه، الاستاذ الدكتور حسين حسب النبي. ده استاذي واللي معلمنا ويعني فضله على اعناقنا ليوم الدين. فالراجل اللي هيكون معانا يوم الجمعه، وطبعا معانا الدكتور ماجد الشيخ برضه. والرقم بتاعي معاكم هنا على الشات، ممكن اكتبه لكم مره ثانيه. هو ده رقمي بس علشان هضيفكم على الجروب بتاع الواتساب. هو هيكون يوم الجمعه تقريبا الساعه 7 مساء ان احيانا الله. وانا كتبت رقم غلط، 620 840 79. التواصل يا جماعه عن طريق الواتس. وان شاء الله انا لا مش برايفتلي، هو انا معلش انا هو مش عارف ليه طب حد يا جماعه يحطوا رقمي على الجروب بعد اذنكم. ربنا يخليك يا دكتور ايمن، ده ذوقك يا باشا. اتمنى ان انتوا استفدتوا. تحبوا نعمل سم تاني من الاول بسرعه ولا نكتفي؟ انا اعتقد نكتفي علشان اللي وراه حاجه، ما اعطلكوش اكتر من كده. هستاذنك دكتوره اماني، احنا اي ارقام هتجيلنا على الواتس هتدخليها في الجروب، هبقى ابعت لك على الواتساب. اشكركم شكرا جزيلا. ما اعرفش المحاضره متسجله ولا لا، انا اول مره استخدم زوم عشان كده كان في اخطاء كتيره. لو هي متسجله ممكن ارفعها على اللينك او على الايميل او وات ايفر، ان شاء الله على الواتس هكون معاكم يعني. شكرا جزيلا. اي سؤال قبل ما انهي اللقاء انا معاكم. الزوم فصل عندك في اليورولايت يو جرانيولز ميكانيزم اوف اكشن. حاضر. اليورولايت ده احنا بنديه علشان نعمل الكالينايزيشن لليورين during دابسون تريتمنت، علشان العيان ما يطورش كريستلز او اللي احنا بنسميها ستونز. فدي بتبقى بالذات لو المريض عنده الميول لتكوين حصوات على الكلى او الكدني، فبنعمل له الالكالينايزيشن ده. طيب اي سؤال تاني؟ اي سؤال تاني؟ حاضر. هنضيفكم على جروب الواتس. حاضر. ابعتوا على الخاص وانا هضيفكم حاضر في اقرب وقت. الله يخليكي يا ساره، الله يخليكي، شكرا. نشوفكم على خير ان شاء الله. وهنهي انا اللقاء. انا ما اعرفش هو بقى بيتنهي ازاي. شكرا جزيلا، شكرا.